السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة بنة تونس. اليوم راح نعملوا مع بعضنا شخشوخة الظفر، شخشوخة قسنطينية. هيا معايا نشوفوا كيفاش نحضروها. نحطوا شوية زيت، نقليو فيه زوز قرون فلفل الساعة باه يطلقوا البنة تاعهم في الزيت. الشخشوخة تاعنا بعد ما صيرناها، شخشوخة الظفر هذه دياري مخدومة في الدار. بعد ما صيرناها نحي لها الغبرة السميد هذاك وكلش، نديروا لها شوية زيت، حركوها مليح ونحطوها تفور تفور ونرجعو نحيو الفلفل هاو تقلع. حطوا الدجاج، حطيت كويس حطوا له بصل وثوم. خليهم يذبلوا شوي، البصل يذبل شوي، وباش نفوحوه درك نفوحوه. حطوا شوية ملح، راني نستخدم فيه مغرف صغيرة تاع قهوة، شوية تابل، شوية فلفل اكحل، شوية كركم. خليه يتقلى شوي. حطينا زوز مغارف طماطم ومغرف هريسه عربي، حليناهم في شوية ماء. ونحطوا لها شوية حمص. ونخليهم دوكا يطيبوا شوي، ومن بعد نعاودو نمرقوهم ونخليوها تطيب خلاص. هذه وهذه الشخشوخه تاعنا هاي فرد، نشربوها ومن بعد كي تشرب نزيدو نعاودو لها الفوره deuxième. ودركا هاي فرد الشخشوخه تاعنا، نحطوها نجمروها، نحطوها نجمروها. نحطوها نجمروها تشرب شوية لاصوص تاعها، ونحطوها في صحن التقديم. تغلي شوية وتشرب لاصوص تاعها. هذه وصفتنا اليوم، شخشوخه دياري، شخشوخه الظفر القسنطينيه. ان شاء الله تعجبكم. إذا عجبتكم ما تنسوش تعملوا اشتراك. سلام.